وأنا أزال محترم إن شاء الله وقت بسليجي مثلا مختصر وقتي إن شاء الله دي مجلس كون نجاح ولا تعالى هدفي تانكي تعالى ثواب دارين حاصل باید بفرست. وأنا مختصر توسل جنة تثبت إن شاء الله البنين نتيجة كانت باید بفرست بسرور بسنين لما تشجد بجاي إدخال بده حضرت البنين تأكيد نور شكلي نجمة قبري نجمة لما تدقار حضرت البنين يا مصيبة أشيبين يطلع واقعة مصيبة بيان بس نرتخفى وجاسي خود حضرت زينب کربلای مصیبت کل شمس مدینه لطول من حضرت زینب اسپسلیوس سونی خدمتی لکمیون چون زر مگرین کی کربلا لطفی عزیز چیک شهید سون سری یا ام البنین دی دنیا تو آرامگاه چی مشکلی نگاه يتزقى تخلى الصبر بسد لما جسد سلد يتيك ندو الصبر كثم يعمل توفيق سوشي زر حضرت زينب السلم عوز اسم قريم في كربلاء ينسي عزيز شهيد سوشي يتنا خدمتي نسبة يد مرتبة حضرت زينب زمسكاني استوي كدف الباب كنيس لهم سدسوين زر سيدة زينب لزر كوري مصيبت دينك شريك في خاتون چگی كنيس لهم حضرت زينب خدمتي نبزر بنا حضرت زینب اسکسر بیوس من گذر سوین زر اما غری گمانین یوم یدفو جن ام البنین ثم باب الوارثی یک مرتبه زوی کیوم سزر یارم سوین زر اندوک زینب سلام الله علیها زر جوان میگیاد چیگی مصیبتی نو فریاد باید بزیزی ام البنین والله السيدة زينب السيدة بنت يرى ام البنين زرقاء زغوفين حضرت زينب خدمت باید بالا استقبالی فرزانسل سكنجوك جوز زرق أعظم الله لك العجر يا أم البنين في مصيبة ولدك العباية أم البنين لما تشرزرك سكنجوك جوز زينب لما تشرزز أم البنين أعظم الله لك العجر يا زينب في مصيبة أخيك الحسين وويلا ومصيبتا إن شاء الله تلتز مصيبتك فقد سمت ندي أيام كنينو أم البنين خداي درب لقو كنين كي قز احتمال تنصي الزاري كشهيد بس ينزر بيدبو چونك واقعات حكمت مصيبت شكلين وبيان باليدان ارتقضوا جيين يتنسونيون كربلاء إمام حسين سيد باليمين كسر في جنة باب رواي سيد باليمين كازن في جنة شام مدينة للقصة ندنرم امام سجاد اسکری شاعر لگا سر بیوسون سے خبر دو امام حسین شہیدوں سے ندار جاس مدینینو امام حسین مصیبتینو مرثیتن قمتن وای نازرین و مصیبت آزرین ام البنین لسکت بزر بنا ابو الفضل عباس بیاد رو گره بجرد المدین اسکتت بیان بید خبر تونگی بیاد حسین بارینو
كسر نوز خبر دنقان شاعر إمام زين العابدين أعظم الله لك الأجر يا أم البنين في مصيبة ولدك العباس بيان نذكر على فيه ما سألت عن ولدي بل سألت عن ولدي الحسين يا نسبتك ما تشرزر زرت يا رالا يا ربيع عبد الله مصيبتي أجري بارينو ما تشرت يا نسبتك كسر يوزم البنين نذكر على مدفيز مباكر على موارين يا أولاد كل بارين ولا خبر ما توزر يا أولاد كل إمام حسين كبدا ولا خبر كل حسين بارين يا مردب خبر قمت من زور خبر بدر حسين كا رزبك خبر أعظم الله لك الأجر يا أم البنين في مصيبة ولدك الحسين حسرة أم البنين الذي خبر بسر فسقطت على حاسك فقد أم البنين في مصيبة بسر بنا رنشانية الزهراء بيقعدكم معرفة زميلة يدبا رمي أولاد كن بزاري وشمش زدبا دي وفا بتمسي حضرت زهراء قصر جزاجي توجين زره روايتين وبيانت أم البنين وفا بلالتسي حسك حضرت زهراء قيامت جنبين محشرنا عاشق لي شفاعة دام يدبا عباسك يغلق قنقر يوجين هانذا يومنا قيامة غزبينو يا زهراء يا شكر تنزل شفاعة دام يدبرس دوق بينو استنجين زرت مي عباس يغلق قنقابين يشوان شفاعة يا الله يا الله يا أم البنين دي شكوني وخبرك وين يا ريت سورجيس أبو الفضل العباس من يعودس إمام زين العابدين خدمتي إنه بقين دفن باشون يا رسم شي مظلوم سوسي محزون سوسي بقينو كربلاء واقع سوسي جبنا شقتهم البنين سلام إبراهيم يعودكم قبركم الشكل جزلوا للتزلوا فرياد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.